السلام عليكم. نتمنى انكم تكونوا مزيانين. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشرحوا السيكل كالفا. المهم هذه هي البارتي الثانيه ديال لا فوتوسينثيز، مي البارتي الاولى ان شاء الله نحاولوا نديروا فيديو اخر ان شاء الله ديال لا فاز كلير. دونك السيكل كالفا اول حاجه نبداو بها هي كلكو جينيراليتي باش قبل ما نبداو في لي رياكسيون ايتترا. دونك السيكل كالفا فين تيوقع، ولا اللوكاليزاسيون سيلولير ديالو فين تيوقع؟ كاين او نيفو ديال ستروما ديال لي كلوروبلاست ديال لي سيلول فيجيتال، تيبقى عند لي سيلول فيجيتال في لي كلوروبلاست. كاينين دي بكتيري اللي سون دي بكتيري اللي هما فوتوسينثيتيك، مي ماشي ما عندهمش دي كلوروبلاست. مي المهم دابا بالنسبه لي سيلول فيجيتال او نيفو ديال ستروما في الكلوروبلاست، حيت الستركتور ديال الكلوروبلاست كونستيتوي من هاد الستروما هادي. دونك تاني حاجة هو أنه تتسمى لا فاز سومبر. وهنا بغيت نحيد واحد الإشكال ولا واحد الحاجة اللي واحد البدعة اللي خديناها في الصغر، هو أنه تنقولو سومبر صافي دير الليل اتسيتيرا. هي ما عندها حتى شي علاقة بالليل. تتسمى لا فاز سومبر حيت انديبوندونت لا لوميير، يعني ما تحتاجش لا لوميير باش توقع هاد لا رياكسيون ديال السيكل كالفا. او هي لا فاز فين تيوقع لا بيوسينتيز ديال الجلوسيد. ثالث حاجة هي أنه باش توقع عندنا هاد السيكل كالفان إلي ديبوندونت لا فاز اللي هي كلير، حيت لا فاز كلير شنو تتبرودوي لينا؟ تتبرودوي لينا لينيرجي سو فورم ديال ا تي بي و الان ا دي بي اش اش بلس اللي هما لي بوفوار ريدكتور اللي نشوفهم ابخي في لي رياكسيون ديال السيكل كالفان. و السيكل كالفان هو هذا، قلنا قبيله تنحتاجو لي بوفوار ريدكتور ها هما، لينيرجي ها هي. فوالا. و بور سانتيتيزي لي glucides ابخي غادي نشوفو اكزاكتومون شنو تيوقع. دونك نبداو اول رياكسيون، هي الرياكسيون ديال الكاربوكسيلاسيون اوكسيجيناسيون. هاد لا رياكسيون هادي تتوقع لنا ب 3 ديال لي موليكول. هنا تنبداو ب 3 ديال لي موليكول، 3 ديال لي موليكول ديال سي او 2 زائد 3 ديال لي موليكول ديال الغيبيلوز ان 5 دي فوسفات، تعطيونا 6 ديال لي موليكول ديال الفوسفوغليسيرات. باش نفهموا هاد البارتي هادي وخلاص لونزيم تيتسمى الروبيسكو. الروبيسكو وتيدير لنا الرياكسيون كيف قلنا ديال لوكسيجيناسيون و ديال الكاربوكسيلاسيون. كاربوكسيلاسيون صافي دير انه تلصق هذا الكربون مع الغيبيولوز، و لوكسيجيناسيون انه تيكوبي، يعني تيدير لنا اون اوكسيداسيون. دونك باش تفهموا كيفاش عطاتنا هاد الموليكول هادي غادي نحسبوا لو نومبر دو كربون. هنا عندنا 3 ديال لي نومبر دو كربون. هنا الغيبيلوز فيه 5 الكربون، وهنا 3 ديال لي موليكول منه. دونك 3 فوا 5 هي 15، 15 زائد 3 هي 8، هي 18. دونك 18 هنا فوسفوغليسيرات، الغليسيرات فيه 3 ديال لي كربون، 3 فوا 6 هي 18. دونك هاد الموليكول هادي فورمينا 3 ديال لي موليكول اللي فيهم اسي كربون، وفي الاخر تقسم، يعني اون رياكسيون تتوقع في خطره، يعني كاربوكسيلاسيون اوكسيجيناسيون. دونك 18 ها هما 18. ابخي هاد 3 هاد 6 ديال لي موليكول ديال الفوسفوغليسيرات تتوقع عليهم اون رياكسيون ديال ترانسفير ديال الفوسفات من لا تي بي لهاد الموليكول هادي باش تفورمي لنا ان 3 دي فوسفوغليسيرات، يعني 6 ديال لي موليكول عطاونا 6 ديال لي موليكول افيك اوتيليزاسيون ديال 6 ديال لي ا تي بي. سي بون. هادي عاوتاني هاد الموليكول هادي غتوقع ليها اون ريدكسيون، يعني 6 ديال لي موليكول يعطيونا 6 ديال لي موليكول ديال الجليسيرال ديال 3 فوسفات، هادو كاملهم عندهم 3 ديال لي كربون. هنا اون ريدكسيون تنحتاجو كيف قلنا لي بوفوار ريدكتور اللي هما ان ا تي بي اش اش بلس. دابا لا رياكسيون اللي تجي ابخي هي اون رياكسيون ديال انه اون موليكول من هاد الستة هادو غادي تمشي بوغ سانتيتيزي الجلوكوز، و بالنسبه للاخر غيبقاو لنا 6 ديال 5 ديال لي موليكول. هاد 5 ديال لي موليكول غادي نحتاجوهم باش نغوجينيريو الغيبيلوز ان 5 دي فوسفات. سي بور سا تتسمى سيكل دي كالفان، حيت السيكل تبقى تعاود. دونك خاصنا نعاودو نغوجينيريو هاد الغيبيلوز ان 5 دي فوسفات باش منين نجيبو دي كربون اخرين ونعاودو السيكل من الاول. غير هي كيفاش تتوقع؟ دونك هاد 5 ديال لي غليسيرال ديال 3 فوسفات سو سون هو واحد الكومبوزي ولا واحد اللوز ديال 3 ديال الكربون. دونك 3 ديال الكربون فوا 5 هي 15، غادي تعطينا غيبيلوز 3 ديال لي موليكول ديال 5 ديال غيبيلوز 5 فوسفات. غيبيلوز فيه 5 ديال الكربون، دونك
5 ديال 3 د الكربون عطاتنا 3 ديال 5 د الكربون. دونك بحال ما طرا والو، غير بقات لنا واحد الشونجمون ديال لي كومبوز. 3 ديال الغيبيلوز 5 فوسفات، ابخي غادي توقع عليها اون رياكسيون ديال ترانسفير عاوتاني ديال الفوسفات، وغادي يعطينا غيبيلوز ان 5 دي فوسفات. وفوالا هذا هي لا رياكسيون ديال السيكل دو كالفان. وغادي اجوتي ابخي لي زونزيم، حيت اللي تيهمنا حنا في هاد لي زونزيم اللي تري امبورطون هو هاد الغيبيلو روبوسكو، غيبيلوز دي فوسفات اوكسي دي فوسفات كاربوكسيلاز اوكسيجيناز. يس. دونك هذاك هو لونزيم اللي تري امبورطون. الما باقي زعما تقدروا تلقاوهم راه اوتيل دخلوا غير جوجل ولا شي حاجه. دونك دابا باش نجينيراليزيو، حيت دابا شنو عندنا؟ بدينا ب 3 ديال لي موليكول ديال الكربون. هي 3 ديال لي موليكول عطاتنا هنايا اون موليكول ديال 3 كربون، يعني تنديرو سيكل بور فورمي هاد الكومبوزي دو 3 كربون. مي الجلوكوز راه كومبوزي دو 6 كربون. دونك هاد الرياكسيون هادي نورمالمون خاصنا نعاودوها دو فوا، يعني هاد السيكل خاصنا نديروه دو فوا افيك 3 ديال لي موليكول ديال سي او 2. دونك شنو غادي نديرو حنا؟ هو ما نبداوش ب 3 ديال لي كربون، غادي نبداو ب 6 ديال لي كربون. دونك الا بدينا ب 6 ديال لي كربون غادي نعاودو نفس لي رياكسيون. دونك يعطينا 12 من هذا، هاد 12 هادو غادي يعطيونا 12، 12 غادي يعطيونا 12. جوج ديال لي موليكول غادي نمشيو لهنايا، دونك نكون عندنا جوج ديال لي موليكول ديال 3 كربون. هادوك جوج ديال لي موليكول ديال 3 كربون هما اللي تيعطيونا ابخي الجلوكوز. وغادي نديو 10 10 غادي نغوجينيرو بهم 6 من هادو و اتسيتيرا. دونك هنا غير باش تفهموا اكزاكتومون شنو تيوقع، يعني بوغ سانتيتيزي اون موليكول ديال الجلوكوز شنو تنحتاجو هنا؟ ماشي 6 نورمالمون، خاص تكون 12. 12 ديال ا تي بي و 12 ديال ان ا دي بي اش اش بلس بوغ سانتيتيزي اون موليكول ديال الجلوكوز. وهنا هاد الفاز هادي ما تناجوتيوهاش حيت سي اون فاز دو ريجينيراسيون صافي، يعني نقدروا ندخلوها مي بوغ سانتيزي حنا راه بوغ سانتيزي الجلوكوز تنوقفوا حد هنايا. هادي باش نغوجينيرو الغيبيلوز ان 5 دي فوسفات. مي هنا هادي هي لا رياكسيون بوغ فورمي دوك جوج ديال لي كومبوزي ديال غليسيرالديد. وفوالا هادي هي هادو هما لونسومبل دو رياكسيون لي ديال السيكل دو كالفان بوغ لا بيوسينثيز دو جلوكوز، وهي لا ماتيير زعما لي زوتوتروف تيفورميو لينا لا ماتيير اورغانيك. وفوالا هادشي اللي كاين. بون كوراج ليكم كاملين، و الا كان شي حاجه ما تفهمتش مزيان كومونتير تقدروا تكومونطيو زعما اللي ما فهمتوش بالضبط. هنا سولمون هادو تيتبدلوا صافي سيل فو بلي، يعني بلاصه 6 خاصها تكون 12، 12 هنا و 12 هنا و 12 هنا. هنا خاص تكون 6 وهنا 6. فوالا هادشي اللي كاين. الله يعاونكم.